بتاريخ العراق. العباية الوحيدة اللي سوت ضجة هي عباية ست أمطار. بس ليش هاي الضجة؟ بيها مميزات جديدة؟ تشتغل ضد الرصاص؟ طبعا لا، بس لأنه لبستها ست أمطار وغثت أمريكا. بس لحظة، شنو سر هاي العباية فعلا؟ وليش صارت حديث الشعب والشارع؟ بعلم النفس اللباس مو بس تغطية، هو رسالة غير لفظية، يعني بدون ما تحكي الدماغ راح يستقبل الانطباع. العباية الطويلة الثقيلة السوداء راح ترتبط بالهيبة والغموض والسلطة الهادئة. يعني فعلا ست أمطار تغث أمريكا. فلما تظهر شخصية سياسية بعباية فراح تنطي رسالة: أني مو وحدة عادية، أنا ست أمطار وكاملة من الوقار.